وثنى أبو الفضل الفوارس نكصا قد غاص في أوساطهم يتهكم، لم يثبتوا خوف المنية في وغن، فرأوا أشد ثباتهم أن يهزموا. صبغ الخيول برمحه حتى غدا، في كل خيل من أسنته دم. وتشابهت خيل العدو فأصبحت سيان أشقر لونها والأدهم. أو تشتكي العطش الفواطم عنده وهو الكمي وذو الإبا لا يهضم؟ أتراه يقعد والنساء ضوامع وبصدر صعدته الفرات المفعم؟ لولا القضاء لمح الوجود بسيفه، فحسامه فيه القضاء المحتم. لكن حكم الله في لوح مضى، والله يقضي ما يشاء ويحكم. فمشى لمصرعه الحسين وطرفه كالمعصرات تهل منها السجم. ومضى إلى القمر المنير وهمه بين الخيام وبينه متقسم. نادى وقد ملأ البوادي صيحة، والنفس تشجى أن يحل المأزم. فارتج وادي الطف من أصدائها، صم الصخور لهولها تتألم. هونت يا ابن أبي مصارع فتيتي، فالرزء رزقك والمصيبة تعظم. أنسيت أبنائي وهان فراقهم؟ والجرح يسكنه الذي هو أألم.